السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم خوتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ما زلنا في مدينة واد سوف. اليوم رانا في سوق المجاهد أحمد ميلودي، رانا حابين ندخلوا ونديروا جولة فيه، نشوفوا واش كاين، واش يبيعوا فيه، نديروا جولة فيه ونكتشفوه غير بالعقل. كيما دوك رانا في السوق. في واد سوف اي حاجة تصيبها لهنايا. الدوزان تاع l'école ثاني. السوق هذا راهو كبير. ما باش دورو complet هذا يحب لك واحد زوج سوايع ولا ثلاثة وانت تدور لداخل. صور خويا واش راكم؟ لاباس؟ لاباس يا خويا، ربي يجيب لكم السوق ان شاء الله. اروحوا لهنا للسوق الواد سوف لهنا. بلاد الخير، خير كل كاين يعني ايش بالك؟ لهنا نديروا تحطيم الاسعار لهنايا. هاي ربي يعاونكم. ها بارك الله فيك. نشوفوا الجهة هذه اللي منا، ممكن هذا اللي يبيع الاقمشة هنا، كاين دوزان تاع l'école، كاين هذا محل تاع الاقمشة هنا. السلام عليكم. شغل السوق هذا راهم مستفينو، تسمى كل بلاصة واش يبيعوا فيها. كيما هذه لهنا غير يخدموا الدوزان تاع الخياطة، تاع الخياطات. لهنا كاين التمر. كيما البلاصة هذه كاين فيها الدقله. السلام عليكم. بارك الله فيك يا خويا. الله يستر. هاي ربي يعاونكم. الله يسلمك. او عندهم من هنا كاين جامع لهنا. السوق هذا راهو كبير، تسمى ما تنجمش تدورو في ساعة ولا في زوج، خطراش كبير بزاف. وهنا مقصود، يعني مقصود. و remarquيت واحد الحاجة، هنا يدخلوه التوانسة بزاف، تسمى الشعب التونسي لهنايا. انا نعرفوا باللي مدينة واد سوف يعني عندها الحدود مع تونس، تسمى التوانسة يجوا لهنا يشريو ويتقضاو منا. كيما هذه البلاصة لهنايا تاع ال meuble، هنا يبيعوا غير ال meuble، تسمى يعني السوق راهو منظم هنا، عندهم كل بلاصة واش يخدموا فيها، تسمى مقسمينها. كيما نقولوا كاين بلاصة تاع cosmétique، بلاصة تاع الحوايج، بلاصة تاع ال meuble، بلاصة وين يخدموا الدوزان تاع تريسيتي، راهو مقسم مليح. و remarquيت واحد الحاجة ثانية، كي نمشي في واد سوف تسمى ما تخافش ولا امشي عادي normal. هاي حتى لتحت كامل، هم منا يبداو تاع وين يبيعوا المطارح كذا. تسمى هذه حاجة مليحة، راهم عندهم نظام هنا مليح، تسمى السوق تاعهم مقسمينو. تسمى اللي يقصد كاش بلاصة par exemple، اللي يحب يجي يقضي مثال الشورى، ولا يحب يجي يقضي ال meuble ولا، تسمى يجي direct للبلاصة، ما يتعبش بزاف، ما يبقاش يحوس عليها ولا. حتى ويجي واحد مثال هنا étranger ما يعرفش البلاصة، يقول لهم وين يبيعوا الحاجة الفلانية، ما يبعثوه direct، تسمى ما يتعبش، ما يبقاش يدور بزاف. هذه تسمى البلاصة منا تاع ال meuble وتاع كاين المطارة كذا. كيما لهنايا عندهم. السلام عليكم، واش راكم لاباس خوياك مليح؟ تسمى لهنا اللي حاب يجي يتزوج يشري منا، اللي حاب يتزوج يشري منا direct، تسمى كاينه سومه مليحة ان شاء الله. اخويا يا خويا ربي يعاونك، ربي يحفظك ان شاء الله يا خويا، ربي يحفظك. و remarquيت يعني يخدموا لهنا على اسعار تنافسية، والله غير عندهم prixات بزاف ملاح. كيما هنايا، ها هنا يبداو كيما منا وروح، شوف منا وهبط حتى لتحت، هنا يبداو يبيعوا صوالح تاع تريسيتي، منا حتى لتحت يبيعوا الدوزان تاع تريسيتي. كيما هذه هي قطعة الجنوب، هذا هي الدوزان تاع السبيغه لهنا. كاين بلايص ثاني وين تقاري الطوموبيل تاعك، تسمى هذا سوق راهو كبير كبير بزاف. كيما انا parking هذا راهو يرفد، ها انا تقريبا ال route هذا complet لهنايا تاع يخدموا دوزان تاع تريسيتي تاع الديار. وهذه البلاصة اللي هنايا هاي يخدموا دوزان تاع الكوزينة. هذا ال route اللي منا هذا كنا فيه هبطنا. هنايا كيما تاع électroménager تاع مصوق راهو مخلط لهنا. واي حاجة تجي لهنا في هذا السوق تصيبها، يعني كي تكون تحوس على حاجة تصيبها. والحاجة المليحه تسمى تلاقيت بواحد الشخص اللي هنايا، تسمى سقسيتو، حدثنا انا وياه. par exemple كي توصي واحد على حاجة ولا وتكون ماشي متوفرة عنده، يعني ما يبخلكش لهنايا، يبعثك عند جارو direct تروح تشريها، والله ما يبخلش جارو. يعني هنا التجار ما بيناتهم سبحان الله كاع متفاهمين وكاع مترافدين ما بيناتهم، تسمى كامل يخدموا، تسمى ما عندوش يقول لك روح عند جاري تشريها normal عادي. لهنا وين يبيعوا les épices كذا. ريحة les épices ما شاء الله. ال cosmétique تاعهم. هنا يبيعوا تاع détergent لهنا. Toujours قلت لكم السوق راهو منظم مليح. هذا محل تاع جملة هذا. يعني سبحان الله، يعني حتى الشعب اللي هنايا والله غير ما شاء الله، يعني ناس وتسوف، ناس محترمين ما شاء الله، والله غير ضيفوني، انا ضيفوني يعني احسن ضيافة. يعني حتى l'hôtel اللي راني م réservé فيه ولا غير استقبال وخلوني على راحتي تماما. وزيد الحاجة المليحه انك كي راك مثال رافد التليفون تاعك وتصور به، ما كانش اللي يجي عندك ويقول لك مثال راك تصور ولا هكذا، سما هذه ماهوش لاتي معاك نهائيا، ماهوش لاتي معاك. كما هذا محل تاع اقمصة لهنا. ما شاء الله راهو كاين هنايا غاشعه، سما الناس كامل هنا راهي تخدم. درنا جولة خفيفة، يعني كاين بلايص ما قدرناش ندخلوا نصوروا فيهم، لا غالب يعني فيهم ما نجموش ندخلوا نصوروا فيهم. عندهم الريحة تاع les épices تاع العقاقر تاعهم تضرب من البعيد. حتى البنيان تاع واد سوف لهنا مازالهم محافظين على البنيان تاعهم، بقاو في البنيان تاع بكري. كيما هذه البلاصة لهنا تاع électroménager، هاي كاع ما هذا الربيع تاعهم تقريبا. وهنايا القدام هنا يبداو الحوان تاع الهواتف النقالة ولا واحد تاعها كيما الاكسسوارات، les câbles. هذا ثاني route تاعهم complet. سما لهنا راهو كاين نظام، هنا تعرف بلي راهو كاين نظام، سما كل بلاصة باش مختصة لهنايا. سما واحد اللي يجي قاصد يشري تليفون يجي لهنا، اللي قاصد يحب يشري ال meuble كيما نقولوا خزانه ولا سرير ولا يطلع الفوق. سما حاجة مليحة، هنا راهم منظمين. عندهم ثاني لهنايا جهة ثاني وين يبيعوا pièces détachées تاع طوموبيلات، يبيعوا وين يبيعوا تاع l'informatique، دوزان تاع l'informatique complet. وقلت لكم هذا سوق راهو كبير، ما تقدرش تصوروا يعني في تاع ربع تاع ساعة ولا زوج، سما راهو كبير. انا درت لكم هكا جولة خفيفة باش تعرفوا واش كاين. خاوتنا ان شاء الله تكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنساو الناس الاشتراك وديروا لنا j'aime la vidéo هذه وتعليق ايجابي، وكتبوا لنا في les commentaires واش راكم حابين تزيدوا تشوفوا ثاني، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات واحدة اخرى. السلام عليكم.